ويأخذنا الألم حين نرى من يسمع التعليمات الوقائية والنشرات التوعوية والأدلة الإرشادية والخطط الاحترازية التي تصدر من الجهات الأمنية والصحية بخصوص جائحة كورونا، فيصغي إليها بمسمع أصم ويقابلها بالاستهتار وعدم المبالاة، ويصر على المخالفة والمعاندة، ويجني على نفسه ووالديه وأولاده وأهله، ويجر البلوى والعدوى إلى قعر بيته، يفتح لها الأبواب ويرفع عنها الحجاب، ويثبط الناس عن التحرز، ويشيع في الناس أن كورونا كذب وخداع، ويتعامى عن آلاف الموتى والمصابين الذين ذاقوا مرارته وشدته، ويصادر كل الجهود التي تبذلها الدول لاحتوائه والسيطرة على انتشاره. فاحذروا طيش الأحلام والأقلام والكلام، وراجعوا العقول، وتأملوا في الأفكار التي تروجونها والألفاظ التي تطلقونها والإيحاءات التي تشيعونها، واتقوا الله فيما تقولون، ودعوا ما لا تحسنون، ولا تخوضوا فيما لا تعلمون، ولا تحاربوا العلم بالجهل، ولا تواجهوا اليقين بالظنون، ولا تردوا الحقائق بالسقط والترهات والأباطيل التي لا تستند إلى دليل ولا برهان. وأحكموا أمركم وخذوا حذركم، فقد قيل: رأي سرى وعيون الناس هاجعة، ما أخر الحزم رأي قدم الحذرا.